بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فكرة محمد أمونان، وهو أحد المؤذنين بأحد المساجد بجماعة صبويا. هذه الفكرة تم دعمها من مجموعة من الشباب، وأخذوها بمحمل الجد، وتقبلها المجلس الجماعي الجديد، وتمت العملية بروح التعاون المشترك بين المجلس الجماعي وبعض موظفي النظافة والمجموعة الشبابية، والتي تم دعمها بكل الآليات المتوفرة والآليات اللوجستيكية من أجل نظافة مركز جماعة صبويا بكل مرافقها. انتهت البادرة بنجاح كبير، وحصلنا على سوق أسبوعي نظيف بكل مرافقه في جو حميمي بين الشركاء. ونتمنى أن تستمر مثل هذه المبادرات لتشمل جميع الدواوير والبحث عن مطرح لجمع النفايات ومعالجتها. وقد سبق لجمعية من دوار تحضيرت أن بادرت في تنفيذ هذه الفكرة الممتازة، لكن لم تجد من يساندها آنذاك، وفشل المشروع. لذلك نتمنى من المجلس الجماعي الجديد أن يبادر وبتعاون مع كل الشركاء من أجل صبويا نظيفة. وهذا ياغو أداي يحييكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فكرة محمد أمونان، وهو أحد المؤذنين بأحد المساجد بجماعة صبويا. هذه الفكرة تم دعمها من مجموعة من الشباب، وأخذوها بمحمل الجد، وتقبلها المجلس الجماعي الجديد، وتمت العملية بروح التعاون المشترك بين المجلس الجماعي وبعض موظفي النظافة والمجموعة الشبابية، والتي تم دعمها بكل الآليات المتوفرة والآليات اللوجستيكية من أجل نظافة مركز جماعة صبويا بكل مرافقها. انتهت البادرة بنجاح كبير، وحصلنا على سوق أسبوعي نظيف بكل مرافقه في جو حميمي بين الشركاء. ونتمنى أن تستمر مثل هذه المبادرات لتشمل جميع الدواوير والبحث عن مطرح. لا بلاتي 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 اش فين مشى عبد المولى؟ ما كاينش. وفين هو عبد المولى؟ عبد المولى الصيكا. ها هو ها هو. سيروا هاتوا. هو عبد المولى معاك. مرحبا بالسي عبد المولى. كي داير؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير. كلشي مزيان؟ حنا درنا واحد الحملة ديال النظافة هنا مزيان. المهم نقول كاع تقريبا شملت كاع المركز كاملة. المركز كامل؟ كاملة هي. ايوا صايب بدينا تقريبا مع شي 9:30. هاد الحملة تحت اسم الاسم الشرف ديال من؟ متطوعين. متطوعين، لا جمعية لا مجلس لا والو. هذه بادره شبابية ديال المتطوعين من اجل تنظيف المركز. عطانا الشاحنة باش نخدموا. اذا نتعاونوا مع كل مجلس بالشاحنه. حتى بالموظفين. وبالموظفين. نشكروا على هذه البادرة اللي كي يساعد فيها الشباب ويساعد راسو نيت، حيت اللجان باقي ما تكونوا ديال هادشي. شوف اسيدي، المركز للجميع، الصبويه كاملة، اللي قد على شي حاجة يجي مرحبا، اللي يقدر يعاون يعاون بطبيعة الحال. يعاون يجي. عاون زينة. هذاك الشيء اللي كاين. الا كان التعاون راه البلاد ان شاء الله غادي تنقاو. بالتعاون يمكن لنا نوصلوا لبزاف ديال الحوايج. الا ما كان انا هذه البادرة عجبتني بزاف صراحه. بغينا ان شاء الله هذه المبادرة بحال هكا تكون دائما. اجي المدن. الشباب بغينا دائما يكون بحال هكا يتعاون. كل واحد من الموقع ديالو اللي يقدر يدير شي حاجة يديرها. اللي يقدر يدير شي حاجة يديرها والله. سي محمد. كي داير المدن؟ الله يعاونك. بخير. اش يمكن لك تقول لنا على هذه البادرة الشبابية؟ من فين جات الفكرة؟ الفكرة من وين جات؟ الفكرة ديالي انا. ديالك انت، مشكور عليها السي المدن امونا ياك. هذا مسكين 25 عام اللي كان عقل عليه هو ما تزاد فيه والو. والحكومة الوسخ، الزبل، الكبه، القرنه موسخه، ال marché موسخه، الناس ديالها حتى هي غادي نديروا النهار ديالها. الشطابه كاينين، هذه هي المشكلة، كاينين وكيتخلصوا. وانا ما قالوا لك يا ودي كيتخلصوا 5000 درهم للشهر، كيتخلصوا وما كيحضروا وما كاينين وما قلنا شفنا واحد اللي خدام كنشوفوه. الشهادة لله هو الناجم اللي كيحل، هو اللي كنشوفو ديما. حنا شوف، حنا المهم سيدي اش غنديروا ان شاء الله غادي نمشيو هيا المرافق كاملة اللي تابعين الجماعة، غادي نمشيو نديروا معاهم المهم اللي قدينا نديروا الاستطاعة ديالنا. هذه بصفة تطوعية. بصفة تطوعية، ما كاين حتى شي. كاين واحد الموظف معكم هنا. الموظف يصيفطوا معنا. حتى هو خدام مزيان، هذا ديما خدام، هذا ديما خدام. تابع الجماعة الشاحنة وكذلك عاوتاني تابع الجماعة. حتى السائق ديالو راه خدام حتى هو، الله يحسن له. وكاين واحد اخر راه خلينا خدام في واحد البلاصة اخرى حتى هو. المهم الناس راه كتعاون ونتعاونوا. المهم في ظرف هذا النهار غيصبح السوق نقي بهذه البادرة الشبابية ديالك ان شاء الله. ماشي غير بغينا غير هذا النهار، حنا بغينا يبقى ديما بحال الشيء مستمر، فهمتي؟ دائما لان الى ما تعاوننا بصفة دورية. ولكن كنتمناو من هذا التوعية، ضروري التوعية خلال هذا الفيديو. ما كاين حد علمك جيتي يعني حضرتي. المهم دوك المخلفات اللي كتضر بالبيئة راه تحيدت. بالنسبة للحجار العود راه هذا كيبقى يعني حاجة خاصة بالطبيعة عادية. بالنسبة لدوك المخلفات، بالنسبة للميكا، بالنسبة للقواعد والبلاستيك، التلوث ديال البيئة راه حيدناه. المهم ها انت من هنا هذا الواد كلشي تنظف هنا، هاد la côte هادي وديك الاخرى اللي لهيها حتى هي تنقات. الله يلا تبارك الله عليك. الواد عاوتاني من لهيها تنقى كلشي، هذاك الواد الفوقاني حتى هو. المهم حنا اللي قدرنا نديروها غادي نديروها، اللي قدينا عليه الاستطاعة. السوق كان ورا هذاك dépôt، كان موسخ تما اللور وهذيك البلاصة بزاف. وهاد اركانه التاريخية اللي القرارات كاملة ديال الصويره دازوا من تحت هاد اركانات. وهذه الحمد لله دابا باقي حيه. المهم خاصها شوية ديال الترميم بالنسبة لها، شوية ديال العناية بالنسبة لهاد الحجار. لا هاد الحجار لا هادو خصهم يترموا يتعاودوا، ترموا تقاد مزيان ويكون عندها الماء. العناية غادي خاص يكون عندها واحد سميتو ديال الماء تكون تسقى ديما باش ما تموتش، وهي déjà كاع الحمد لله راه ما تموت يعني باش تكبر ترجع. مشينا مع هذاك مشينا مع هاد البلاصة هادي، هذا ال dépôt هذا حتى هو راه نقاه موظف.